درناش كاع تصاور، ما درنا والو. علاش حنا نحبوا نكذبوا بزاف؟ الكذب حاجة ماشي مليحة، بصح ما كاش فينا اللي jamais كذب. بصح كاين ناس jamais كذبوا، وانا jamais كذبت. كذبت غير خطره واحدة كي قلت لكم بلي jamais كذبت. والكذبه الكبيرة كاع هي كذبه بيضاء، c'est que n'importe واحد يكذب قوجه كذبه بعد يقول لك normal هذه كذبه بيضاء. يا موح اطلع جيب لي التليفون تاع خوك من الدار، او دوك هضرت معاه قال لي يطلع الداهيه. تحب نعيط له دوكا؟ تسمع بعينك، تسمع بعيني ثاني. خلاص دوك نطلع نجيبه لك. يا خو هاك التليفون تاع خوك، ولا غير سمح لي مقبل، هو ماشي ما قاليش بصح شغل سحقيته، والله سمح لي عيب. تسمى هكذا كبير ومازالك تكذب. لا لا يا خو خسار عليك، انا نكذب هذه ما تسيكونتيش، شغل كذبه بيضاء. وكاين واحد الكذبة كبيرة على الكذبة الكبيرة تاع مقبل، poisson d'avril. ومع اللي حنا شغل هاربين ونزيدو على كلش، هذاك ال poisson رجعناه requin. الو صح. اسمع خوك في السبيطار يا خو، ضرباتو طونوبيل غير activé في مايو يا اي خلاص. ومن بعد الو oui، واش تسحق هذا؟ وين لحقت يا خو؟ يا خو لعبناها لك، سمعنا poisson d'avril يا خو، كنا نقصروا معاه. وكاين واحد العفسة صعيبة تصرى لك كي تكذب، العباد اللي يكذبوا وينساو بلي كذبوا، صعيبة شوية هذه. لا لا غير الخير. البارح لعبت ماتش، شو ضربت الاول، deuxième، troisième، ال quatrième غار مني يا خو، ضربني ب ciseaux تكسرت يدي. لا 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 باس يا خو، جرى مورايا بيتبول يا خو، عباك شغل ضربته ب coup de pied ومن بعد قلعت نجري نجري وهو يجري، صوتيت من واحد الصور طحت يا خو. مزيان ما حكمتوش autrement نعدو. ياك تشوف يا خو ما نزيدش ندخل روحي يا خو، سيدي ضارب مع أربعة أنا ندخل في روحي، حكمتهم بين أربعة، نضرب نضرب نضرب، الأخر خدعته للراس تكسرت يدي. كاين type واحد آخر هو الكذاب، بصح دايما هو l'acteur principal، ما يموت ما يخلص له رصاص ما يطيح من العود والو، وغير تحكي له انت كش عفسه صرات لك يجبد لك la même حكاية برك la version ديالو. قلت لك والله غير سلكته قريب غرق يا خو، ما انا خطره صرات لي يا خو، عبالك سلكت واحد السيد قريب، لا لا زوج استغفر الله قريب ماتوا يا خو، حتى ضربت vite vite سلكتهم. والله غير مزية، غير جاو داخلين غلقنا الباب يا سبحان الله. ما انا صرات لي زدمونا السراقين الدار، بصح مزية يا خو، هذوك الايامات كنت ندير كاراتي حكمتهم طحت عليهم بالدار. تسماك تعيي فيا دوك، عباك خطر انا واش صرا لي تاني، كنت نمشي حتى مت. والله غير ما انا لا لا ما ماشي مت، بصح صرات لي شغل حسيت روحي كلي مت، تقدر تقول مت. الكذابين كاين des types، كاين اللي يكذب كذبه هو على بالو بلي راهو يكذب، وعلى بالو انت ما راكش رايح تامنو كي راهو يكذب، بصح هكذاك هو يكذب. En plus هاد الكذبة تكون tellement كبيرة que impossible تامنو. يا موح عندك بريكيه؟ يعطيك الصحة. هي انا نسيتو في الدار يا خو ال briquet، عباك في الدار واش نسى يدو؟ والله هذيك النهار imaginez وشنو، كنت خارج هكذا برا لقيت واحد العباد تبعتهم تبعتهم تبعتهم، خباو 40 مليون في sachet في واحد الحفرة. بعد شفتهم رحت في الليل، جبت هذيك ال sachet كذا طلعتها للدار في الليل جواه 2 تاع الصباح، حطيتها هكذا في الدار ورقدت، كنت عيان. نط الصباح ما لقيتهاش، الدار داوها normal، شكيت انا في العجوز لا كاش خويا الصغير. وكاين عباد يغيدوا مساكن هما اللي يكذبوا، بصح دائما تفيق لهم بلي يكذبوا. يا خو انا السمانه الجاية ما نقدرش نجي، السبت الجاية عندي جنازه والله غير ما نقدر يا خو، حشمت نقول لهم ما نجيش. ما عندك جنازه السمانه الجاية؟ السيد هذا قبل ما يموت قال لك انا نموت السمانه الجاية هكذا. L'épisode تاع اليوم خلاصت، وكيما على بالكم هاد الحلقات كاع للقصره والضحك برك، ونسلموا على كاع الكذابين والكذابات، نقول لهم اتهلاو في روحكم، وكان معكم ديزا جوكر. Coupé. واش خو؟ بس انت تيشيرت درتها الاصفر تاع هدايا؟ درتها خو، هذا وين لبستو هذا واش باه؟ كسير خسر عليه، ومن بعد تشوفها في المونتاج كذا تشوف. انا عندي عرس يا خو نبوج.